ህይወት በነገራችን ላይ ከሚያመጣው ችግር መካከል አንዱ ካልተጠነቀቅ ነው ያስረሳ ተረሳለ فنسي عند خطبة رسوا تعال إلى سورة الأعلى يقول الله تبارك وتعالى لنبي عليه الصلاة والسلام في سورة الأعلى سنقرئك جرسوا لي سنقرئك فلا تنسى قرآن لا أنت الناس كرهالن you will never ever forget it إلا ما شاء الله الله كشابتشانو كم من الآيات وكم من السورة ملكتنيو عليه الصلاة والسلام هو الذي بعث في الأميين رسولا كان أمي لا يعرف الكتاب ولكن حفظه كان عظيما وقال الله تبارك وتعالى فلا تنسى آدم عند خطبة كونو يرسل ملكتنيو فلا تنسى ሁለተኛ آدم عليه السلام አጠፋ በመርሳቱ ምክንያት سورة البقرة فتلقى آدم من ربه كلمات آدم ሲያጠፋ የሚያደርገው ነገር ጨነቀው የመጀመሪያው ሰው ነው ወንጀል ሲሰራ እና ምን ማድረግ እንዳለበት አያውቅም كان يتطلب شيئا የሆነ ነገር ይፈልጋል ከአላህ ጋር የሚታረቅበት አዲስ ምዕራፍ አዲስ ህይወት ከአላህ ጋር የሚጀምርበት آدم عليه السلام ستت بفتح مجيزة ينبرو guilty it was really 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 powerful إني سلال جبان سلال السبب نبتنا ونجي آدم يتفاق أن بتأم من يتسقطه بتأم إننا من يدرك كان يتلقى شيئا يهون نجري فلق نبر فتلقى آدم تلقى مبالو يسمر بقالو تلقى فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه اللهم تمد لسلت إن تلقي مقبلنا مجنانيتنا يتجنانيو يتقبلوا آدم من دنو ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين هذه الآية يجن آية كالله زند آدم من درجة تقبل فتلقى آدم من ربه كلمات راسو آدم نبر سيفلقوا ينبروا تعال إلى سورة النمل يقول الله تبارك وتعالى لنبينا عليه الصلاة والسلام سورة النمل مرافع سبات قطر سدست لاي وإنك لتلقى القرآن يا رسول الله عليه الصلاة والسلام أنت الله ملك تنياهوي وإنك لتلقى أنت كو ودا أنت زندا قرآن كأنه قرآن كان يبحث عنك قرآن أنتني يفلقه نبر قرآن راسه أنت سيفلق نبر ملك تنيا عليه السلام ما كان يتطلب أن يكون رسولا يوما من الأيام كلا ثالث عندك أن I'm gonna be a messenger ملك تنيا هنا اللي بلو أصبوا أياكم ملك تنيا نجرجن كتابه الساتشون فلقوا عندما أدرجوا الله سيكربوا وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم خبير آدم براسه فتلقى آدم من ربه كلمات يتقبلنا ها ما نقبل بس أنا ما راح أتوقف أنا أقول ما كتلالو إيش عندنا قال لي أمر عندي آدم لاي عندنا قال لي أمر ويسيب كان إيش عندنا قال لي أمر آدم يتلقى من عين السنو من قال نبلنا سورة الأعراف مرة 7 قطر ياسوس من ميلو قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا أباتنا ناتشن دعاء أدرجوا لمنونه يعينوت الله كالله قاري يتتحركوا لمنونه سلات أطفتوا لمنوا تحركوا من بلو ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يقول الله تبارك وتعالى لنبيه عليه الصلاة والسلام في سورة الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك الله ألا تقولون سبحان الله ألا تقولون الله أكبر عجيب يا لمن تياكي ودفتم يالفهم ودفتم متاو استراتيجاوي ستات كاله السول تمر الله نصونها አላቸው سبحان الله ሁለተኛ ነብይ ላንሳ በወፍ በረር ሁለተኛው መልእክተኛ ኖህ አለይሂ ሰላም
ኖህ ህዝቦቹ ምን አሉት መሰለ? ሱረቱል አዕራፍ ምዕራፍ 7 ከቁጥር 60 እስከ 62 ላይ ቃለ አልመለኡ ሚን ቀውሚሂ